عندكم غير الملاير باش كتبنيو التيرانات، وعندكم غير الملاير باش كتجيبوا لنا المؤثرين من الغرب باش كيديروا اشهارات هنا في التيرانات والترويج، وعندكم غير الملاير باش انكم كديروا الترميم ديال الاضرحه ياك، وعندكم غير الميزانيه باش كتزيدوا القيد والباشا والعامل والمقدم، ما كاين غير 2 المليون، مليون ونص، 8000 درهم، والله يعطيك صحتك. اما التعليم باش تصرفوا المنحه للطالب ما عندكمش. عندكم حاجه وحده هي خاصنا نطلبوا المحسنين يساهموا معنا باش نصرفوا المنحه للطالب. هادشي اللي دار السيد وزير التعليم العالي، هي باش يحميه هو الحميه، ناض دابا تيطلب من المحسنين ديال المغرب يساهموا في الصندوق ديال التعليم باش انهم يقدروا يصرفوا المنحه للطالب. واش من منحه؟ واش 1200 ولا 1300 ولا 1500 درهم واش غادي نسميها منحه؟ هذه كنسميها صدقه على الله، تتصدقوا على الطالب. طلاب ماشي طالب، ما نقولش طالب، طالب بزاف. واش من بعد ما كنا حنا الاولين في التعليم اصاحبي في العالم؟ عرفتي واش عرفتي التاريخ ديال جامعه القرويين شنو هو التاريخ ديال قاري التاريخ ديال جامعه القرويين؟ اول جامعه في العالم كانت تعطي الاجازه ديال الطب هي القرويين فاس، يعني في المغرب، وكنفتخروا بها ومازال دابا كتدرس. دابا جامعه القرويين مازال كاينه. وصل بينا صاحبي التعليم وصل للحضيض حتى لهاد الدرجه وليتو كطلبوا صدقه على الله. وعلاش في التيرانات ما كنتوش كطلبوا المحسنين؟ والاضرحه علاش ما كطلبوش المحسنين؟ وباش تخلصوا دوك المؤثرين اللي كيجيو من برا باش يديروا لكم الاشاره علاش ما كطلبوش المحسنين؟ ولا المحسنين عندكم غير في الجوامع باش تكملوا المساجد وباش تكملوا المنحه ديال التعليم؟ هادو هو اللي خصك تطلبوا فيه المحسنين.